واش الخوت، واش la famille، كي دايرين؟ ça va عليكم؟ اليوم ان شاء الله غادي نمشيو نشوفوا هذيك الحريره ديال هذا الموتور هذا. هي راه ماشي حريره، غير شعرية عادي. هادشي ال consommable الخوت راه ضروري ما يتبدل، ضروري. حنا المهم غادي نمشيو نتاكدوا منه، وداكشي اللي كان منه راه غادي نبدلوه ان شاء الله. اليوم غادي نصور لكم كلشي. حنا دابا لقيتونا طالعين للسلا، طالعين للسلا عند هشام الطيارة، ومن لا يعرفه طيارة يا الطيارة. انا جاي، انا طاير، غنمشيو. هو غيقول لنا ديك الساعة مناش كانوا دياسك راه غنديرو دياسك، كانت بومبا غنديرو بومبا، كانوا باجا غنديرو باجا. هادشي اللي كاين. ضروري الخوت هادشي ال consommable ضروري يتبدل مرة مرة. consommable عندك الكيتشان، عندك البواجه، عندك الفلتر ديال الزيت، عندك الفلتر ديال الريح، ضروري هادشي كامل consommable كيتبدل. كيكمل وقيتو خصك تبدلو قبل كاع ما يكمل وقيتو. انا الخوت على الشك في البومبا، حيت مؤخرا كانت قاده ليا l'essence وكنت بلاصة بعيدة ما كايناش البومبا، وكنت وكحتو من l'essence، ماشي سكوت ولكن المهم وكح. المهم الشرطة بدات تتسني وبقيت غادي به، من تما الموتور تبدل عليا الخوت، فهمتي؟ يعني تقدر تكون شي وسخة دازات، تقدر اي حاجة. المهم حنا غنجبدو داكشي، غنوريكم كلشي المسائل ان شاء الله. حنا دابا الخوت كنتواجدو في سلا، سلا الجميلة، سلا الحبيبة. غنوريكم الطريق الخوت الا بغيتو تمشيو عند سي هشام طيارة. بطبيعة الحال هذه هي الطريق. انا ما كنعرفش النعاش، المهم نتوما في الفيديو راه غيبان لكم كلشي. انا ما نقطعش الفيديو حتى لعندو الحانوت. مول طاكسي تبارك الله عليك، راك فاهمني. عندكم تلفوا، ردوا البال. الخوت هذا طريق قنيطره، راه كلشي تيعرف هاد الطريق هادي. هاد الطريق هادي راه هي طريق قنيطره. هما دابا غيبانوا لكم القواص، ها هما القواص. الله الوطن الملك، الله ينصر سيدنا، الله يخليه لينا والله يشافيه. ها حنا دخلنا. المهم ال rond-point الاولى لا، انا غنوريك احسن من Google Maps. انا ال rond-point الاولى لا، غتزيد اسيدي حتى البومبا الثانية. ال rond-point الثانية يا ربي بقيت راد البال مع البومبا. ال rond-point الثانية نعم اسيدي غتهبط على اليسار. غادي نهبطو على اليسار. واول دوره على اليمين غدوروا معاها الخوت، اول دوره على اليمين غادي تدور معاها ان شاء الله. حنا وصلنا، حنا وصلنا. اي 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 شفت راسي جيت وهذا باقي ما حلوش. او كما فلكني. المهم la famille كما قلت لكم هذا هو المحل. حنا دابا راه حطينا الموتور تيبرد لداخل. ها هو السيد خي هشام، كي داير؟ لاباس عليك؟ واش غدير لنا اليوم في هذا الموتور؟ ان شاء الله نتسناو غير الموتور يبرد باش نبدلو بواجه ونغسلو بومبا ديال l'essence. هادو هما اللي فيهم مشكل، اللي فيهم، ونقلبو حتى الفلتر درنا ان شاء الله خويا. ان شاء الله. المهم خوت، ها هو الموتور كما شفتوا راه كنتسناو يبرد. المهم نحلوا المسائل، نحلوا ال carénage، ال réservoir وكذا، ونرجع نوريكم كلشي ان شاء الله. بقاو معنا، هادشي اللي كاين. واللي بغى شي حاجة المحل راه خويا هشام راه وريتكم محل هشام. قول لهم اخويا، عاود قول لهم هاد البلاصة شنو سميتها. الطريق ديال قوس قنيطره. زين الحليب. وزينة الحليب هو هذاك راه هو. اللي وصلت مثلا زين الحليب راه. هادشي اللي كاين الخوت. المهم la famille من بعد ما جبدنا ال réservoir حيدناها، انا غادي نوريكم كلشي. المهم ها هي ال réservoir، حيدنا الفلتر ديال الريح حتى هو نقيوه. ها البومبا ها هي كما كتشوفوا، هادي هي البومبا ديالو. هنا في هاد البلاصة فين تيكون الفلتر الخوت. هادشي اللي كاين. المهم تنوريكم étape par étape حتى غادي نشوفوا المشكل ان شاء الله غادي نحلوه. المهم حنا دابا راه باقيين غير في البومبا، باقي ما دزناش البواجه، حيت البواجه خاص يبرد الموتور مزيان ونهبطوا هاد الماء كامل عاد يمكن لينا نحلوا البواجه. المهم خوت حنا دابا تنقاو الفلتر، ها نتوما على عينيكم. اي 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 اش هادشي هشام خرج؟ تبارك الله الخير. الخير هذا الخير. زيد زيد. ها نتوما خوت اللي بغى ينقي الفلتر، ها. ها نتوما راه هشام راه تيوريكم كلشي. ها عمركم تحلوا هذا، راه شحال من واحد كنلقاه حلال. هاد الفلتر هذا ما تحل. يتقاش هذا. كاين اللي كيحلو، كاين اللي كيحلو كيحيد الفلتر. اكثر كنلقاه محلول. هضر ما عمرو يتقطع بالاخر عاد ديالو بوليس هذا. عامر وسقط. المهم خوتي نمشيو على الطريقة هادي تنكملوا ان شاء الله ونكملوا الفيديو. المهم la famille من بعد ما نقينا هو يدير ليه اخر ضربه. شو الخوت هادشي اللي كاين بحال هكا الخوت، نقاو الفلتر وتفاداو ديك القضية اللي قال لكم هو، حيت كاينين اللي كيقطع الفلتر من هنا. وريهم اخي هشام. من هنا. كاين اللي كيقطع من هنا وكاين الاغلبية كيقطعوه من هنايا. كيجبد هذاك الفلتر الوسطاني. كيجبدو الوسطاني تيخويه. كيغسلو كيردو كيديرو بوليستا وما كيطلعش الفلتر. سمعتوها الخوت، تفاداو هاد البلان هذا. هذا راه داكشي اصلا واخا يسد هادشي كامل اخي هشام تيوقع مشكل في l'injecteur ياك. هادشي اللي كاين الخوت. المهم الخوت راه اللي ما كيعرفش يركب هاد البومبا بلا ما يقرب ليها راه يقدر يبان ليه هنايا هادشي ساهل، ولكن راه معنكشه القضية شوية. انا راه كنت نبدلها في الهورنيط ولكن ال CBR دايرة شوية معنكشه. هما اللي تخليك خليها. ايوا صافي بارك عليكم، بغيتو تاخذوا كلشي. المهم la famille دابا راه السيد راه كيحل لينا بلاصة les injecteurs باش نبدلو البواجه. ها هو راه يلاه حيد الفلتر راه هو في المحطوط، غيحل هادشي كامل الخوت. يعني فهمتي، هاد السيد هذا باش كيعجبني، ما كيبغيش لك تماره. ها هو قلت ليه راه خاص يتخوى الماء وكذا، قال لي لا لا، ما نقيش لك داكشي. يعني هاي واحد اخر راه غيضيعك في الماء، غيضيعك في شحال من حاجه، خصك تعاود l'antigel، خصك تعاود. هو غيحل لي هادشي نيت ويطلع على les injecteurs نيت، ينقي لي المسائل. تحياتي اخي هشام، الله يحفظك ليا. ها انتم الخوت، ها صافي عريتي اخي هشام، ما عمري شفت في هاد الحالة انايا. هاك أخي. دير بحالك ديال الفضائيين، بحال ال casque ديال الفضائيين. بحال ال casque ديال الغوريلا. المهم الخوت، انتم عقلوا على الموتور كي كان، ياك عقلتوا؟ وبعد لحظات غنوريكم ان شاء الله. المهم la famille، كيما شفتوا هادشي كامل، الفلترات ديال les injecteurs، ديال الفلتر هادو ديال البواجه، لقيتونا كنديروا لكلشي ال produit، نخليهم واحد شوية يهبط داك الوسخ وكذا، عاد نديروا لهم الريح الماء. المهم نقيو هادشي كامل. راه السيد مشى يجيب لي البواجه. شحال الخوت، شحال ديال الوسخ كيهبط. المهم الخوت، البواجه راه لقيناهم راه في واحد الحالة لا يرثى لها. يلا السيد جبد لي هادو الاخرين، راه عطينا للدري باش يجيب عليهم. نتوما الخوت، البواجه كي لقيناهم دايرين. المهم هادشي اللي كاين الخوت، حنا تنوريكم كلشي، ما تنخبيو عليكم والو. هادشي اللي كاين. ضروري الخوت مرة مرة الواحد يدير هادشي، ضروري هادشي ال consommable يتبدل كما قلت لكم، ضروري. حلينا غنيطويو هادشي كامل، هادشي اللي كاين. المهم خليكم معنا نكملوا هادشي ونجمعوه ان شاء الله، نوريكم كلشي. بعد ما نقينا الفلترات كما وريتكم، هادي هي ال résultat ديالهم. ها انتم، اللهم بارك، اللي شاف شي حاجة يقول اللهم بارك الخوت. المهم هما خدينا لهم بواجه NGK شوكا الخوت، شي حاجة مزيانه. هادشي اللي كاين الخوت. المهم حنا دابا غادي نركبو ان شاء الله هادشي. المهم اللي بغى اخوتي يبدل البواجه يدير هادو NGK لازير شوكا. تنجمعو. تبارك الله عليك اخي هشام. الله يحفظك اخويا. المهم la famille، كملنا دابا. خويا هشام، توكل على الله. الله عليك الله. يا سلام يا سلام. خليوها تسخن ياك. المهم la famille، حنا دابا جمعنا الموتور، كملناه، دابا نشدو الطريق ان شاء الله. ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. المهم la famille، لقيتونا يلاه سالينا دابا. دابا غتبان الحقيقة ديال الموتور. عرفتي الخوت، راه من 12 ولا ما عرفت 11:30 ديال الصباح لدابا، دابا راه شي 7:30. تكرفيس الخوت، تكرفيس في هادشي. نتمنى هو تكون شي نتيجه. واو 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 واو. ما يمكنش هاد الدراري، راه ما يمكنش، راه اللهم بارك. ولا الموتور هي كتكسيري تيكسيري، ما كاينش الضحك. رواسي دابا الخوت. واو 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 واو. والله الا troisième، ها انتم، ها شو التقليعه. اللهم بارك. سير اخويا هشام الطيارة، اش غنقول لك؟ اش غادي نقول لك؟ راه شي حنا تنبداو نطيرو ونمشيو عند هذا ونجيو عند هذا، سير عند هذا حكا راه خاسرة لك كذا، راه خاسر لك كذا، ومن الاخر اخي الطيارة كنجيو عندك، تنطيرو وتنجيو عندك، اش غدير؟ الله يعطيك الصحة. المهم خوت، اي واحد بغى شي حاجة، بغى يمشي عنده وكذا، راه غنلوح لكم نمرشو في صندوق الوصف، غنخلي لكم النمرة ديالو، نخلي لكم فين بلاصة كاين. راه اصلا حطيت الفيديو، يعني البلاصة راه باينة وواضحة. اللي بغى يمشي عنده يمشي. خونا راه خدمة نقية تبارك الله، وخونا حرايفي، خونا راه تيصاوب غير المطار كبار، ما تيصاوبش المطار صغار الخوت، باش تكونوا عارفين. اللي بغى يمشي عنده شي واحد عنده شي بيني اللي ولا كذا، راه ما كيصاوبش المطار صغار، تيصاوب مطار كبار صافي. يعني عندك موتور كبير اخويا سير عنده، راه ما غاديش يرجعك. واخا تكون عندك الحاجة صافي، سكاسيه اخرين غيقول لك لا صافي فقد الامل فيها، راه كذا. هو ما كيفقدش الامل، هو كيعاود يصاوب لك ديك الحاجة. الا كانت تصاوب تيصاوبها لك، ما تيكوسركش. وهادشي اللي كاين الخوت.